يا جماعة، كنتوا تعرفوا أن الإنجليزي مش اللغة الرسمية في أمريكا؟ بجد؟ أيوة بجد. وأنا كمان ما كنتش عارف لحد فترة قريبة. أهلا يا جماعة، ازيكوا؟ اسمي جينا، أنا بتكلم مصري، والنهاردة هتكلم عن حقيقي مجنونة أكتر عن اللغة في أمريكا. فريدي؟ 3 2 1 أكشن. فأمريكا ليها تاريخ مثير للاهتمام مع اللغات. مثلا الإنجليزي مش اللغة الرسمية في أمريكا. في الحقيقة أمريكا ملهاش لغة رسمية خالص. بالرغم من كده الإنجليزي بيعتبر اللغة الديفاكتو في أمريكا. فيعني هو إيه الديفاكتو؟ يعني البلد قررت تتبنى الإنجليزي كلغة بتستخدم في كل جوانب الحياة زي الأوراق الحكومية والمحاضر. وبرضو ولايات كتير أعلنت الإنجليزي كلغة رسمية على مستوى الولاية. بالرغم من كده راغم أنا بحب الغين وبالرغم من كده في الماضي كان غير قانوني أن حد يتكلم لغة غير الإنجليزي في شوية ولايات. ايه ده؟ كنتوا تعرفوا أن الكلام بالألماني ما كانش قانوني في شوية ولايات في أمريكا قبل كده؟ وزي ما لقيت على بابل ولايات كتيرة قررت أن استخدم أو الكلام بالألماني غير قانوني في الحرب العالمية الأولى في 1918. محافظ ولاية أيوة زود على كده وعلن أنه غير قانوني لأي حد يتكلم أي لغة غير الإنجليزي. إيه ده؟ وعشان كده ألف من الناس اتهموا بجريمة الكلام باللغة غير الإنجليزي. سؤال واحد بس، ليه؟ ده حاجة مجنونة قوي في رأيي. ممكن أكون في جيل عشان بتكلم مصري في أمريكا. إيه ده؟ وبتكلم فرنساوي، بتكلم ألماني، بتكلم أي لغة غير الإنجليزي؟ أنا مش فاهمة. ده جنان رسمي. وبعد ما سمعنا ده الحاجة اللي جان أن دلوقتي أمريكا واحدة من أكبر البلد اللي بتتكلم إسباني. إيه ده؟ كنتوا تعرفوا الكلام ده؟ والنهاردة أمريكا مصنفة 5 أكبر دولة في العالم بتتكلم إسباني كلغة واو! وأمريكا فيها أكتر من 41 مليون شخص بيتكلموا إسباني كلغة وده معانا أمريكا فيها ناس بيتكلموا إسباني أكتر من برو، فنزويلا، تشيلي وبلد تانية. دي حاجة هتلاحظها في الحياة اليومية. في أمريكا هتلاقي خدمات كتيرة موجودة في اللغتين الإسباني والإنجليزي. مثلا لو هتتصل برقم خدمة العملاء عادة عندك الأوبشن أنك تختار لو عايز مساعدة بالإنجليزي ولا بالإسباني. حقيقة تانية لطيفة أن كلمات كتيرة بنستخدمها وهي أصلا أسامي براندات وأسامي شركات. واو! وشوية أمثلة زي فيلكرو، كلينكس لو عايز شو، كيوتيب، I got it، وبانديدز. وممكن تلاقوا كلمات تانية أكتر على الإنترنت. حقيقة مجنونة تانية أن في حين أن أمريكا تعتبر أكبر دولة بتتكلم إنجليزي، بس في لغات كتيرة تانية موجودة في كل الولايات بجانب الإسباني. تفتكر في كام لغة مستخدمة في أمريكا؟ 10 50 100؟ لا أكتر من كده بجد. مصادر كتيرة بتقول أن في أكتر من 350 لغة مستخدمة في أمريكا. واو! ده كتير قوي، قوي. والعربي واحدة منهم. وبرضو العربي واحدة من لغة بتكبر بسرعة قوي في أمريكا. فيلا عربي يلا عربي أو مصري. إحنا بنحب اللهجة المصرية صح. ولو حبيت الفيديو ده ممكن تحب تتفرج على الفيديوهات دول.
برضو ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان يجيلكوا كل جديد. وشكرا جدا عشان بتتفرجوا على الفيديو ده، واشوفكم قريب ان شاء الله. مع السلامة.